السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم فيه غير ال top ديال السيارات. الى اول مرة كتشوف هذه القناة فانا خوك علي، كنصور السيارات من المانيا وكنسافر من المدينة لمدينة كنقلب على السيارات الرخاص. الا بغيتي تشوف دائما فيديوهات بحال هادو ما تنساش تشترك في القناة. الا بغيتي تتواصل معايا في الواتساب الرقم هذا هو. البداية غادي تكون بهاد Polo R-Line automatique DSG 7 سرعات، محرك ديال البنزين، سعة المحرك 1.0 بقوة 110 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 33,645 أورو. وبالنسبة اللي ساكن في ألمانيا يقدر ياخدها بدون تسبيق ويخلص شهريا 308 أورو. وكاين هاد ال Cupra Leon Sportstourer automatique 7 سرعات دي اس جي اي تي اس اي، محرك ديال البنزين، سعة المحرك 1.5 بقوة 150 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 44,880 أورو. وبالنسبة اللي غادي يخلصها شهريا غادي يخلص 345 أورو. وكاين هاد ال T-Cross ولكن ما فيهاش السعر، اما دخلت لهم جديدة ولا تباعت. وكاين هاد ال Cupra Leon Sportstourer automatique 7 سرعات دي اس جي تي اس اي، محرك ديال البنزين، موديل 23 شهر 5 2024، ماشية 10 كيلومتر، سعة المحرك 2.0 بقوة 310 حصان. السعر ديالها 51,880 أورو. هذه الضريبة ديالها قابلة للاسترجاع بالنسبة اللي غادي يشريها ويخرجها خارج الاتحاد الأوروبي أو اللي عنده في أوروبا شي شركة، وغادي يكون السعر ديالها بعد استرجاع الضريبة 42,022 أورو. وكاين هاد SEAT Arona FR ناقل حركة يدوية 6 سرعات TSI، سعة المحرك 1.0 بقوة 116 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 27,480 أورو. وبالنسبة اللي غادي يخلصها شهريا غادي يخلص 199 أورو. وهذه اللي حداها حتى هي SEAT Arona ناقل حركة يدوي 6 سرعات TSI، سعة المحرك 1.0 بقوة 116 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 27,480 أورو. وبالنسبة اللي غادي يخلصها شهريا غادي يخلص 179 أورو. وهذه حتى هي SEAT Arona FR ناقل حركة يدوي 6 سرعات TSI. سعة المحرك 1.0 بقوة 116 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 27480 اورو، وبالنسبة اللي غادي يخلصها شهريا غادي يخلص 179 اورو. وكاين هاد سكودا فابيا Drive، ناقل الحركة يدوي، 6 سرعات TSI، سعة المحرك 1.0 بقوة 116 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 27459 اورو، واللي غادي يخلصها شهريا غادي يخلص 243 اورو. وهذه اللي حداها تيكروس ستايل اوتوماتيك، 7 سرعات DSG TSI، سعة المحرك 1.0 بقوة 116 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 30480 اورو، وبالنسبة اللي غادي يخلصها شهريا غادي يخلص 289 اورو. وهذه حتى هي تيكروس ستايل اوتوماتيك، 7 سرعات DSG TSI، سعة المحرك 1.0 بقوة 116 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 30980 اورو، وبالنسبة اللي غادي يخلصها شهريا غادي يخلص 290 اورو. وهذه اللي حداها تيكروس ايغلاين اوتوماتيك، 7 سرعات DSG TSI، محرك ديال البنزين، سعة المحرك 1.0 بقوة 116 حصان، ماشية 0 كيلومتر. السعر ديالها 32480 اورو، واللي غادي يخلصها شهريا غادي يخلص 299 اورو. وحتى لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، وكما العادة إلا عندك شي سؤال ولا شي استفسار ولا أي حاجة كتبوا لنا في التعاليق، كنقرا التعاليق ديالكم واحد واحد. إلا بغيتي مازال تفرج في فيديوهات بحال هادو اختار واحد من هادو وغادي نتلاقاو تما. إلا بغيتي تفرج في الفيديو الجاي ما تنساش تشارك في القناة، وإلا بغيتي تتواصل معايا في الواتساب هذا هو الرقم. كان معكم خوكم، السلام عليكم.